بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أقضي عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت وتعاليت، لك الحمد حتى ترضى. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو في عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اذهب البأس رب الناس، واشفنا أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده، ومن همزات الشياطين، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. اللهم إن هذا المرض جند من جنودك، تصيب به من تشاء وتصرف عن من تشاء. اللهم اصرفه عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء، واصرف عنا هذا البلاء. اللهم ارحمنا وأغثنا واضطه بنا. اللهم نتوسل إليك باسمك الواحد الفرد الصمد، وباسمك العظيم الذي إذا دعيت به أجبت. فرج عنا ما أمسينا فيه وما أصبحنا فيه. أجرنا يا الله، يا كاشف الهموم ومفرج الكرب، ويا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. ربنا أحاطت بنا الذنوب والمعاصي، وليس لنا إلا سواك ندعوك ونسألك دعاء من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا التي تهتك العصم، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لنا كل ذنب أذنبناه، وكل خطيئة أخطأناها. اللهم نسألك رحمتك التي وسعت كل شيء، يا مطلع على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر. اللهم إنا نسألك قبضة من نور سلطانك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا، وتغننا عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم كثير الجود. على بابك واقفون ولجودك منتظرون، يا كريم يا رحيم. تحصنت بذي العزة واعتصمت برب الملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا الوباء بلطفك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.